عبدو، اسحب خنجرك لحتى ما تقول اخذتك غدر. شو بدها؟ جاي اخذ روحك وروح كل واحد تنادل معي. اجا وقت الحساب يا هرايسي. اسحب. عبدو، امسك. انا ما عندي مشكلة انك تقتلني، كل واحد فينا رح يجي وقته، بس اذا متت رح يموت غريمك معي. شلون يعني؟ اعطيني الامان. احكي بالاول. رح سلمك هلا وعلى الحارك اللي قتلك اول مرة مرتك، واللي رجع اليوم قتلك مرتك بلقيس. لك انت شو عم تحكي؟ مثل ما سمعت، اعطيني الامان. عليك الامان. امشي معي. مين؟ لا معلم افتح، انا الهرايسي. العدس اللي بترابه اجا وقت حسابه. شو هذول؟ عم يعلم علينا، بده يطعمينا من رزقنا. ايه شو عليه يا عبد العربجي؟ افتح الكيس. الله أكبر. المصير تغير، بس يا هل ترى هيك كان لازم يصير؟ رجعت لمحل ما بلشت، بس هالمرة بالحق، والحق بخليك أقوى، بس طريقه صعب كتير، وانت يلي لازم تختار. تختار إذا رح تمشي فيه ولا لا، وأنا اخترت طريقي.